خوتي العزاز، اليوم وصلني هذا المقنين من عند واحد الاخ تعرف عليا على هنا الصفحة في التيك توك. قال لي العصفور تاعي راه مريض في حاله، من فضلك لا تقدر تداويه لي. قلت له ماشي مشكل. جابه لي اليوم، جا عندي براقي، وتحية كبيرة الناس براقي. قال لي يا خويا هذا المقنين شريته على واحد confiance، قال لي بلي هذا mâle coupleur ومرض لي، قال لي حبيت نكوبلي به مرض لي. جابه لي اليوم، والمفاجأة خاوتنا، المفاجأة اللي ما كنتش قاع نتوقع فيها، لقيته femelle. شوفوا يا خاوتنا، هاي femelle، femelle ب les moustaches بكلش. يا الاخ يا اللي بعث المقنين هذا، بعث له السيد، علاش سوقرتو؟ على كي شتو ما يعرفش الزاوش بعث له femelle خلويه وتقول له باللي هذا mâle coupleur. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شوفوا معايا خاوتنا، ياك مانيش غلط؟ ياك بالك راني غلط، بالك مانيش نشوف مليح. شوفوا ها les moustaches بيوضة، الشيب في الراس، منقار صغير، أنثى، أنثى 100%. هذه أنثى شرفة، أنثى شرفة، femelle مقنين بحالو بأساس mâle coupleur. يا خوتي يا خوتي، رانا نشوفوا العجب، والله غير رانا نشوفوا العجب في هذا الزاوش. والله غير هذا الريش، هذا الزاوش تعرفنا به رجال، نعرفوا به رجال، ماشي على جال الريش نخسروا رجال. لا حول ولا قوة إلا بالله. أجل 100,000 ولا 300 ولا مليون، الناس راهي يربحوا الملايير وما ربحوش، سرقوا les milliards سرقوا وما ربحوش. انت ما أدراك، 200 300 مقنين ريش. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خوتنا من فضلكم نسحق هذا الفيديو يطغى في تيك توك لهنايا باش الناس توعى. سبحان الله، السيد عرفوا باللي مي خاطيه الزوج، كلخو في مقنين directement، قالوا باللي هذا mâle coupleur وبعدو femelle. انا راسي حبس، والله غير راسي حبس، ما كنتش كاع نستنى فيه. وزيد femelle مديبواطيه، كان واش قال بالك mâle coupleur، femelle مديبواطيه direct، جناحها هابط، وقال له mâle ويغني ومنا. مسكين لا غير غاضني السيد هذا، كي شافو ما يعرفش الزاوج استغل نقص المعلومات تاعو في المقنين. كي شفتو ما يعرفش، لو كان تسمعوا، والله غير من اقرب الناس، ما حنحب ما نذكروش اسماوات، mais اقرب الناس باعوا اساس coupleur مقنين ومنا، وهي على الاساس انثى، انثى 200%. خاوتنا الفيديو هذا نسحقو يتبارطاجا sur تيك توك، نسحقو يلهب بالتيك توك كاع، يوصل للسيد هذايا باش يتكاكا مع روحه، اما يعاود يرده له ولا كش ما يدير معاه هكا. خوتي العزاز، تهلاو في روحكم، والله غير عييت ما نهضر كاع. ربي يحفظكم خوتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.